السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. من بعد ما شفنا لابارتي نيميرو 1 درنا اون انتروداكسيون جينيرال وعرفنا في الاخير فوقاش نقول باللي لا فونكسيون اف اي ديريفابل وتعرفنا على لا ديريفاسيون شنو هي. ان شاء الله في هذه الفقره هذه غادي نبداو بلا ديريفاسيون اون ان بوين. دابا ندخلوا المعمعة مزيان وغادي نشوفوا دي كيسيون اللي يمكن لكم تلقاوهم في لو كونترول. وهاد النتيجه اللي خرجنا بها في لابارتي نيميرو 1 اون دي كو اف اي ديريفابل اون 1 s'il existe un nombre L tel que la limite quand x tend vers A, f de x moins f de A sur x moins A égale un nombre L appartient à l'ensemble R. يعني كنقول بأن f قابلة للشقاق في واحد النقطة، خصني بالضرورة نجي نحسب لا ليميت، خصني نحسب هاد لا غولاسيون ونلقاها كتساوي عدد حقيقي. يعني إن فوا نلقاها كتساوي ان نومبر 5 moins 3 4 غادي نجي نقول اف اي ديريفابل اون 1. وهذا لو نومبر ال اللي كنلقى شنو كيتسمى؟ سي لو نومبر ديريفي، العدد المشتق، لو نومبر ديريفي دو اف اون 1 واللي كنرمز له باف بريم دو ا. هذه خصها تكون مفهومه وخصنا نعقل عليها. واش متفقين؟ يلا وننتقلوا للفقره المواليه، لا ديريفي ا دغوات اي لا ديريفي ا غوش، للشقاق على اليمين والشقاق على اليسار. غادي نساليو هاد ثلاث الفقرات كيف كتشوفوا معايا هنايا. درنا لا ديريفاسيون اون بوين شرحناها، لا ديريفي ا دغوات اي لا ديريفي ا غوش نشرحوها دابا، اي لانتربريتاسيون جيوميتريك، التاويل الهندسي ديال هاد جوج د الفقرات غادي نشوفوا في لانتربريتاسيون جيوميتريك. في الاخير غادي نقوموا بدو زيكزيرسيس وغادي نخلي لكم نتوما دي كيسيون اللي تجاوبوا عليهم من بعد ما نساليو هاد لا فيديو. واش متفقين؟ يلا نبداو على بركة الله. Soit f une fonction définie sur un intervalle de la forme a et a plus r où r strictement positif, on dit f est dérivable à droite de a قابلة للاشتقاق على اليمين. Si la limite quand x tend vers a plus de f de x moins f de a sur x moins a existe et finie. يعني خصني ملي نحسب هاد لا ليميت نلقاها ان نومبر ريال، ما لقاهاش كتساوي لانفيني. يعني اون فوا نحسب هاد لا ليميت ولقاها فيني يعني كتساوي ان نومبر، غادي نقول بلي اف اي ديريفابل ا دغوات دو ا. واش متفقين؟ يعني مثلا لا حسبت لا ليميت كون اكس طون فيغ ان بلس اف دو اكس موان اف دو ان، حتى هاد لو نومبر اللي تيكون هنا هو اللي كنديرو هنا سور اكس موان ان ولقيتها كتساوي مثلا 6. شنو غادي نقول؟ بلي اف اي ديريفابل ا دغوات دو ان. واش متفقين؟ هاد 6 هذا شنو كيتسمى؟ لو نومبر ديريفي دو لا فونكسيون اف ا دغوات دو ا، لانني خدام ا دغوات. وشتوها ولا ما شتوهاش؟ خدام ا دغوات واللي كنرمز له ب اف بريم دغوات دو ا اللي عندنا في هاد الحاله اللي هي ا. واش متفقين؟ يعني عرفنا كيفاش نبينو بلي لا فونكسيون اف اي ديريفابل ا دغوات. وبنفس الطريقه غادي نشوفوا لا ديريفاسيون ا غوش. لاحظ معايا، soit f une fonction définie sur un intervalle de la forme a moins r a où r strictement positif. On dit que f est dérivable à gauche de a si la limite quand x tend vers a moins f de x moins f de a sur x moins a existe et finie. Dans ce cas, on appelle cette limite le nombre dérivé de f a gauche de a et on le note f prime gauche de a. يعني غادي نجي نحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ ا موان، ياك يعني هاد لو نومبر هذا كيتعطى لك، يعني هاد الارا كيتعطى، وندير اف دو اكس موان اف دو ا سور اكس موان ا. مثلا لقيتو كيساوي بلس لانفين، شنو غادي نقول؟ لا فونكسيون اف ني با ديريفابل ا غوش دو ا، ني با ديريفابل، ني با ديريفابل ا غوش de a. واش متفقين؟ لا فونكسيون اف ني با ديريفابل ا غوش دو ا. هذه واضحه صافي، متفقين عليها. عرفنا لا ديريفاسيون ا دغوات وعرفنا لا ديريفاسيون ا غوش، حيت ملي كتكون عندي ان بوين ها هي هذه البوين ا راها باينه، ولكن تكون خدام ا دغوات او بيان ا غوش يعني كنقسم الخدمه ديالي هنا وكذلك هنا. يعني الا خدمت هنا وهنا يعني انا خدمت في الا كامله. ولكن فوقاش يمكن ليا نقول بلي اف اي ديريفابل اون ا؟ مثلا حسبت لا ليميت كون اكس طون فيغ ا بلس
f de x moins f de a sur x moins a لقيتها كتساوي ان نومبر اللي نسميه مثلا ال دغوات، ودرت لا ليميت كون اكس طون فيغ ا موان نفس العدد، مثلا هنا 1 وهنا 1، ودرت اف دو اكس موان اف دو ا سور اكس موان ا، وكذلك لقيتها واحد العدد اللي نسميه ال غوش. دابا عرفنا بلي اف اي ديريفابل ا دغوات دو ا حيت لقيتها عدد حقيقي. ما يمكنليش نقول ديريفابل اون ا، مي ديريفابل ا دغوات دو ا على اليمين في ا فقط، لاني هنا كنشوف بلوس. وهنا شنو نقول بلي اف اي ديريفابل ا غوش دو ا. واش متفقين؟ واش هاد جوج النتائج غادي يسمحوا لي باش نقول بلي اف اي ديريفابل اف اي ديريفابل اون ا؟ هذا هو السؤال ديالنا. واش لا لقيت هادي وهادي كيعطيونا هادي؟ الجواب هو لا. خصني بالضروره باش نقول بلي اف اي ديريفابل اون ا، خصني لو نومبر ديريفي ا دغوات خصو يكون كيساوي لو نومبر ديريفي ا غوش، يعني ال دغوات ايغال ال غوش. وشنو هاد ال دغوات؟ هي اف بريم دو ا مي دغوات، وهنايا اف بريم غوش دو ا. واش متفقين؟ يعني بالضروره خصهم يكونوا هادو كيتساواو، يعني اف بريم دو ا ا دغوات اي اف بريم دو ا ا غوش خصهم يكونوا متساويين باش نقول في الاخير بلي اف اي ديريفابل اون ا. اللي غادي نشوفوا هاد التيوريم اللي توضح لنا soit f une fonction définie sur un intervalle ouvert de centre A. f est dérivable en A si et seulement si، يعني باش تكون f dérivable يعني قابلة للاشتقاق في هذا البوان A خص بالضرورة تكون f dérivable à droite et dérivable à gauche، و le nombre dérivé à droite خصو يكون كيساوي le nombre dérivé à gauche. كيبان ليا كلشي واضح ومفهوم. يعني كنقصوكم التمارين، خليك معايا، بغيت نسالي جميع الفقرات هادو باش نديرو تمرين واحد يكون مزيان. واش متفقين؟ يلا خليكم معايا ونمروا للفقره المواليه لانتربريتاسيون جيومتريك، التاويل الهندسي. شنو كنقصد بهاد لانتربريتاسيون جيومتريك؟ واول حاجه غادي نشوفوها في لانتربريتاسيون جيومتريك اللي هو لا فونكسيون افين طونجونت ا اون فونكسيون. شنو المعنى ديال الداله التالفيه المماسه لداله؟ ما خصكمش تخلعوا من هذه الفقره لانها جد بسيطه ومجموعه من التلاميذ كيوحلوا فيها. سي اف اي ديريفابل اون ا، لا كانت الداله اف قابله للاشتقاق في النقطه ا، سي دو اف c'est-à-dire la courbe de la fonction f، يعني هذا سي دو اف admet une fonction affine tangente en A. وهاد الدالة التألفية المماسة اللي كرمز ليها بجي دو اكس، بما انها دالة تألفية مماسة حنا كنعرفو بان الدوال التألفية كتكتبو على هاد الشكل اللي هي ام اكس بلس بي، بحيث هاد الام هذا هو لو كويفيسيون ديريكتور ولا كنسميوه بلا بونت. واش متفقين؟ دابا عرفنا باللي الدالة التألفية المماسة كتكتب على هاد الشكل، يعني شنو غادي تكون الكتابة ديال جي دو اكس؟ هي اف بريم دو ا. عرفنا شنو هي اف بريم دو ا؟ سي لو نومبر ديريفي فاكتور دو اكس موان ا بلس اف دو ا. هذه هي الدالة التألفية المماسة اللي منوضين عليها هاد الصداع كامل. باش تفهموا مزيان عطيتكم ان اكزيرسيس ديتيرميني فونكسيون افين طونجونت اون دو دو لا فونكسيون. هيا لا فونكسيون اللي نعطيكم ناخدو اف دو اكس ايغال لا راسين دو اكس بلس 2. كيفاش نحدد لا فونكسيون افين طونجونت اون دو؟ يعني اول حاجه شنو قلنا غادي نديرو؟ خصني بالضروره نعرف واش لا فونكسيون اف ديريفابل او بيان نو، يعني غادي نوتيديي لا ديريفابيليتي. اللي كنقول لك عطيني لا فونكسيون افين، اول حاجه خصك تشوف واش لا فونكسيون اف ديريفابل اون دو، يعني في هذا البوان اللي عطيتك. يلا باش كنشوفوا لا ديريفابيليتي خصنا نحسبوا لا ليميت كون x tend vers 2 f de x moins f de 2 sur x moins 2. متفقين؟ غادي نغومبلاسي
كل حاجة بالقيمة ديالها. لاحظ معايا عندنا الاف دو اكس اللي هي غاسين دو اكس بلس 2 موان اف دو 2. شحال هي اف دو 2؟ 2 بلس 2 سي 4 يعني موان 2 سور اكس موان 2. لا درت هنا لو رومبلاسمون ديريكت باش نجاوب على هاد لا ليميت غادي نلقى 0 سور 0 فورم انديتيرميني. يعني لو رومبلاسمون ديريكت راه ما خدامش. خصنا نفكروا فشي حاجه وحده اخرى. بما انني خدام في ان نومبر ولقيت 0 على 0 شنو كندير؟ خصني ندير لا فاكتوريزاسيون ب x موان a. وبما ان عندي هنا لا غاسين خصني ندير لو كونجوغي. سي كوا لو كونجوغي دو a moins b؟ c'est a plus b. C'est-à-dire la racine de x plus 2 sur x moins 2 facteur racine de x plus 2 plus 2. Là تعطينا la limite quand x tend vers 2. هنايا a moins b facteur de a plus b اللي كتعطينا a carré moins b carré. لا a هي la racine de x plus 2 ملي ندير ليها الكاري تولي هي x plus 2. الموان ها هي البي اللي هي 2 وعندي b carré c'est-à-dire moins 4 sur x moins 2 facteur racine de x plus 2 plus 2. là تعطينا la limite quand x tend vers 2 x moins 2 sur x moins 2 facteur racine de x plus 2 plus 2. بإمكاني نسامبليفي بالx moins 2 وتبقى ليا في الأخير la limite quand x tend vers 2 de 1 sur racine de x plus 2 plus 2. غادي نغومبلاسي شحال نلقى هنا لا غومبلاسيت بال 2 2 plus 2 4 racine de 4 c'est 2 2 plus 2 c'est 4 c'est-à-dire 1 quatrième d'où f est dérivable en a. وشنو هي ال a اللي هي 2. واش متفقين؟ مزيان. حنا لقينا بلي f dérivable. شنو يمكن ليا نقول؟ c de f admet une fonction affine tangente en 2. يعني تتقبل دالة تآلفية مماسة في النقطة 2 واللي كنعرفها بهذا الشكل كنسميها جي دو اكس اللي هي اف بريم هاد البوان اللي خدام فيه اللي هو 2 فاكتور دو اكس موان ا يعني الأ اللي هي 2 بلس اف دو ا سيتادير اف دو 2. غنفكركم بها. شوف معايا هاهي الشوا هي هادي الغولاسيون ديالنا جي دو اكس ايكال اف بريم دو ا فاكتور دو اكس موان ا بلس اف دو ا. هادي خصها تحفظ. دابا غادي نغومبلاسي الاف بريم دو 2. شنو هي الاف بريم دو 2؟ هي هاد النتيجة اللي لقيت في الأخير سي لو نومبر ديريفي يعني ان كاتريام هو اف بريم دو 2. هادي ديما كنقولها لكم يعني اف بريم دو 2 غادي نغومبلاسيها ب 1 سور 4 فاكتور دو اكس موان 2 بلس اف دو 2 راه حنا ديجا حسبناها اف دو 2 يعني لا غومبلاسيت انا ب 2 لقيتها اللي هي 2 واضح بلس 2 وغادي نحسب شحال تعطينا هي 1 كاتريام اكس موان 2 سور 4 سيتادير موان 1 دومي بلس 2. متفقين؟ انا درت غير النشر عادي ما كاين حتى شي حاجه. هي 1 سور 4 اكس هنايا غادي نضرب فوا 2 وندير سور 2 لا تعطينا بلس 3 سور 2. هذه هي لا فونكسيون افين طونجونت اون 2 وحنا لقيناها. من بعد ما سالينا لا فونكسيون افين طونجونت غادي ننتقلوا نشوفوا سي كوا لانتربريتاسيون جيومتريك ملي كنلقى اف اي ديريفابل اون ا. يعني اون فوا لقيت بلي اف اي ديريفابل اون ا عندي واحد لانتربريتاسيون جيومتريك. شنو هي؟ لاحظ معايا التيوريم سي اف اي ديريفابل اون ا. Si f est dérivable en A, alors sa courbe représentative C de f admet une tangente T en A de coordonnées A et f de A d'équation. هاي l'équation. هذه كتسمى l'équation de la tangente. L'équation de la tangente وكنكتب y égale f prime de A facteur de x moins 1 plus f de A. هاد la relation déjà كنا شفناها في
في لا فونكسيون افين غير هنايا كانت عندي جي دو اكس مي دابا عندي يكراك. واش متفقين؟ يعني كانت عندي اون فونكسيون كنسميها جي دو اكس مي دابا عندي اون ايكواسيون. مثلا حسبت لا ليميت نكون اكس طون فيغ موان 1 اف دو اكس موان اف دو موان 1 سور اكس موان 1 ولقيتها في الاخير اللي هي 1. شنو غادي نقول؟ بلي اف اي ديريفابل اون موان 1. يعني اون فوا لقيت الاف اي ديريفابل اون موان 1 شنو غادي نقول؟ سي دو اف ادمي، هذه في لانتربريتاسيون جيومتريك في التأويل الهندسي. سي دو اف ادمي اون طونجونت تي فين او موان 1 اف دو موان 1، لأنني نخدم أنا في الموان 1. ديكواسيون، شنو هي ليكواسيون ديالو؟ غادي تكون y ايكال اف بريم دو موان 1 فاكتور دو اكس موان 1 بلس اف دو موان 1. وهذه هي لانتربريتاسيون جيومتريك ملي كنلقى لا فونكسيون اف اي ديريفابل اون 1. متفقين؟ هذه اون ان بوين. دابا نشوف لانتربريتاسيون جيومتريك ا دغوات اي ا غوش.